ابعدوا المطبخ عن الوش والبشرة خالص. انا معاكم دكتوره حنان احمد مرسي، استاذه الامراض الجلديه في جامعه اسيوط، ومعايا اختي وحبيبتي وصاحبتي دكتوره هاجر الطاهر. حبيبتي يا ازيك يا دكتور؟ هجوري، أنا عامله ايه؟ بخير. عايزين نتكلم على ترندات وماسكات الشعر والحاجات الغريبه اللي احنا بنشوفها بقى في اختراعات العياده والله. بقى. بصي، سكراب القهوة والسكر ده حاجة وحشة قوي، كلهم بيجربوه وكل واحدة بتجود من نفسها تحط حاجة جديدة بقى. طب زودي قرفة، طب زودي كركم، طب جربتي عليه والله ده بجد. للأسف بيجوا فعلا بمشاكل بعدها، ان بشرتها ملتهبة وبيبقى عندها حبوب وبتطلع حبوب تاني ازيد من اللي صحيح. كانت من الاول. ساعات بتسيب سكارز، يعني مكان ما هي بقى بتدعك جامد قوي وبتتعامل بوشها بعنف. كل السيدات والبنات ان مش اي خلطه تجربيها على بشرتك، بالظبط. وان اللي ينفع مع صاحبتك وارد قوي ما ينفعش معاكي. كده. الشعر والبشره مش مجال للتجربه ولا خالص خلطات خالص المطبخ نهائيا. خالص. ابعدوا المطبخ عن الوش والبشرة خالص. الأمهات اللي بتتعامل بطريقة عنيفة مع شعر بناتها وهما بقى دي رايحين كارثه كبيره. المدرسة. طب انت عارفه من كتر الشد عندنا حاجه شهيره جدا وهي تراكشنال الوبيشيا. طبعا. فبقول لهم دايما يا جماعه ابداوا استخدموا الهير ماسكس، بالظبط. الليف ان، السيرمز بتاعت الشعر عشان تقلل الهيشان، بالظبط. ولازم بلاش شد. انا انبسطت قوي معاكي يا وأنا هجوري كمان يا النهارده، دكتور. كان لقاء ممتع وجميل. استنوا روشتتكم في باقي حلقات روشتة من الآخر.